يعني بالنسبة لي انا نفطر مزيان، نتغدى مزيان ونتعشى مزيان وصافي. والحياة حلوة بس نفهمها، الحياة غنوة ما أحلى أنغامها. ونصيحة واحدة مني أنا كأخت يعني ليكم البنات، حتى وحدة ما دير ريجيم بدون يعني أخذ استشارة طبية، لأن الريجيم ماشي هو نحبس الماكلة نهائيا ما نبقاش ناكل وهذا، لا، الريجيم هو ننظم الأوقات ديال الأكل ديالي. شوفوا غنقول لكم نصيحة واحدة، كولوا، الحياة كنعيشوها مرة واحدة، واللي كيبغيك ماشي فقط لشكلك، خصو يبغيك للداخل ديالك. يعني الواحد يدير الرياضة، يعني شي حاجة مهمة، ماشي ينقص الماكلة، ياكل الماكلة الصحية شيماء، الماكلة الصحية. كنقول لها سلمى تعشاي، منا كتقول لك ريجيم ريجيم، كنقول لها يلا اثرتي فيا، ريجيم ريجيم خالص. ولكن باش الست الكاميرا تبقى على خاطرها ما تخافوش، بديت الريجيم. المهم بديت حملة الريجيم، يلا كلنا البنات نديرو الريجيم، عافاكم عاونوني. ما كتعشاش في الليل، ولكن اقسم بالله ما غليظة وحق الله، يعني وزني طبيعي عادي، غير في الصور انتم عارفين في الصور اصلا الكاميرا كتزيد 5 كيلو. بالنسبة اللي كيقول لي سلمى ديري الريجيم ضعافي، انا والله ما غليظة، والله ما غليظة، غير في التصاور ما عرفتش في الصور كنبان غليظة. لا غليظ. مريم كتدافع عليا، راني قلت لكم الصديق هو اللي تلقاه وقت الكذوب، وقت اللي تكذب يعاونك. شكرا مريم. شكرا.